الناس كي صبحتوا لاباس عليكم؟ كتصبحوا وليداتكم مريض الدار كلشي بخير. اليوم البنات جيت نشارك معكم العجينه والفطور والغدا. نوضت البنات طيبت الفطور الصباح، درت الرز اليوم الفطور، فطرت ونوضت عجينه المطلع. ها هو شفتوا البنات جبت خمسه المطلوعات درتهم حطيتهم يخمروا ليا. غادي ندوز معكم نطيب معكم الفطور العشرة. منين خليت البنات الخميرات العجينات تخمر ليا جيت نطيب معكم الفطور بسيط ماشي شي حاجه. درت 2 ريس البطاطا و3 ريس مطيشه وراس فلفله حلو نقردو. دابا نوريكم الطريقه كيفاش نديروها في الطاوه. ندير في الطاوه نزيد ليا فيها صافي بغيت البطاطا بغيت نقردها بحال هكا. المطيشه حتى هي ندير الفلفله هي مصطفى ندير الفلفله هي الاولى لتحت. نشتا البنات المقله ما عمراتش مزيان راس اخر درت نقردو ندير هكا نقردو. بغيت نستف البنات بطاطا حتى هي هكا. استفت البطاطا بغيت نستف طيمات قطيتها دوار بحال هاد الطريقه هكا. تنستمر بهاد الطريقه هكا مطيشه. صافي هكا تندير مطيشه. غادي نبدا ندير القنطه هنا. تنزل البنات معلقه التحميره، معلقه الكمونه، معلقه البصل ما تكونش البصل عامره بزاف، شويه الملحه تنديرها في زليفه، شويه الزعفران. صافي البنات تندير مويها نص كاس الماء تاع عند البنات. تندير هاد الماء الاخر في الطاوه ديالنا. صافي نحركو مزيان بحال هكا ونكبو. البنات كنحط القزبر ها هو شفتوه. نزيد ندير شويه الثومه حتى هي. درت 2 ريس الثومه تجي زوينه الثومه في هذا المقله بغيتها تجي بنينتها زوينه. صافي تندير الزيت حتى هي وتنردوها في طيب على خاطرها شويه عليها. نقصو على البنات البوطه. هي رديتها فوق البوطه تطبخ على خاطرها. نطبخ غادي نقص عليها البوطه وبغيت نغطيها بهاد الاسبيط تاع المقله. هي المقله ديالتنا البنات هي طابت. شتا كي تجي زوينه دخلوها ناشفه من الماء ناشفه. صافي تنخليها هكا تنشف مزيان من الماء. طابت هي بغيت نوريكم طابت. صافي رديت مقطعه الخبيز هي سخنات البنات شفتوها. بغيت نرمي الخبزه. ها هو الخبز ديالنا خمر شفتوه خمر البنات. انا بغيت نرميه نخليوها واحد شويه نحسو بها تجمعات ونقلبوها. باقي صافي هي البنات قلبتها تنخليها تطبخ على خاطرها. البنات هي الخبزه ديالتنا باش طابت شفتوها. صافي وغنبدا نخبز. رميت خبزه اخرى
تتكتب على خاطرها. صافي نستمر نطيب الخبز ديالي. هنا نوريكم غدا كيفاش نصبوا التومه. انا البنات درت اللحم في الكميله. قيست اللحم اللي بغينا، اللي بغيتو نتوما. كنديرو جوج ريس التومه والقزبور وراس البصله مشلط والقوام. دابا نوريكم شحال القوام نديرو في الكميله ديالنا. حتى البنات نقلي البطاطا، بغيت نصبو مرقه خفيفه ونقلي البطاطا. البنات درت اللحم في الكميله ديالنا. ها هو شلط راس مطيشه، قرطه، دكيت القزبور والثومه اللي بغيتكم، درت شويه المصير وراس بصله ديال الشلط. صافي بيت ديال القوام هما الاولين. بيت مليحه، شويه الكمونه، معلقه الكمونه، معلقه البزار، كنجبر البنات معلقه زعفران ملون، شويه البنات من الباكيته. تندير زيت العود، تندير هاد سميتها المصير، جلفة المصير ونص من القزبور سميتو وهادي الثومه. صافي تنحرك هادشي مزيان. تندير الاسمده من الفوق. صافي فاش حركت القوام مزيان بحال هكا تندير البصله الثوميه هكا تنحطها من الفوق، تنرد فوق البطاطا تشحر مزيان البصله تذوب. هادي تندير مطيش، انا رديتها من فوق البطاطا تنخليها هكا. صافي تنغطي عليه تنخلي حتى تذوب مزيان البصله. المرقه البنات ديالي تشحر مزيان. بعد ما درت البصله كندير مطيشه نديرها من الفوق تذوب حتى هي على خاطرها. نديرها هكا تنخليها تنغطيها ونخليها تذوب على خاطرها. ندوز معكم واحد الدبيزه اخرى. هي البنات البطاطا ديالنا نقيتها وقرطتها، غديت الزيت تسخن باش نقليها حتى هي. انت بغيت نقليها صافي. جيت البنات نصب معكم دويزه اخرى. شي خميتي باش بطاطا مقليه والدواز وعزيز عليه السلاوي البنات بالفنجال. قالك اليوم خضر ليا بالسلاوي. صافي انا لقيتو بغيت نحط ليه كويسرينا بورتو الميله ونبدا على بوكيت. كندير البنات هذاك القزبور اللي بقى ليا، الثومه، كندير شويه الزعفران شويه باكيته راه دات منها باقي خليت منها. كندير شويه زيت العود. السلاوي البنات تيجي شويه الزيت. كندير البزار نص راس معلقه تاع البزار، نص راس معلقه تاع الكمونه، شويه التحميره، الملحه. حطيت الملحه شويه الملحه في القزبور فاش دكيتو، وشويه الزعفران ديال العود، شويه سكريات. هيا نضرب البطاطا ونقلبها. هي البنات ندير راس بصله ندير زي هكا. صافي ونردو تشحر مزيان على خاطرو. المرقه ديالنا فاش درت لنا مطيشه مزيان غادي نبلل. صافي بغيت نبلل خلصت الماء وخليته على خاطرو. صافي نخليه يطيب على خاطرو. هي البنات البطاطا فاش قليتها هي شفتوها كيف تجي زوينه وتعطلق لها هاد البنات البطاطا. صافي وقربت راس مطيشه البيميله الصغيره حتى هي بعد ما تشحرات لينا مزيان. درت لينا البصله
ندير داك راس مطيشه نديرو من فوق حتى هو يذوب على خاطرو. صافي بعد ما داب غادي نبلل ونرمي السلاو. ها هو السلاوي ديالنا البنات، 3 سلاويات انا شفتهم تنقرضهم بهاد الكراب هذا. صافي غادي نبلل كامله ونرميهم. هيا البنات الجميل ديالنا الصغيره فاش بندير السلاوي، ها هي طبخات درت لينا مطيشه وبللت بغيت نرمي السلاوي. بسم الله بغيت نرميه وبغيت نخليه يطيب على خاطرو. هاي طبخ غادي طبخت لنا الخضره صافي بغيت نحطيه يطيب على خاطرو. ونوض ندير واحد شليطه تاع مطيشه والبصله وقزبره البنات. صافي هذه هي الشليطه اللي بغيت ندير اللي عزيزه علينا بزاف تناكلوها. نتاع السلاوي ترتيب على خاطرو، زدت شويه الملح من الفوق ترتيب على خاطرو. حنا لاخر تاع بدنا نخضروا البطاطا هاو تيتبداو على خاطرو بشويه على تيطبخ. ليا البنات ندوز ندير معكم واحد شليطه تاع الطماطيشه والبصله والقزبره. القزبره البنات نقيتو غسلتو قلت نديرو نقردو حتى هو نحيدو عليا. قلت ندير شلاضه هي الاولى نقرد 3 راس مطيشه وراس بصله ونشلطو ونرجع لكم البنات نشوف نوريكم اش ندير في هاد الشلاضه. فاش قربت 3 راس مطيشه وشلطت راس بصله داك الماء تاع الزريعه سميتو بغيت نصفيه بالصفايه هكا. هي الماء اللي تيدخل حتى البنات، هي الماء اللي تنديرو صافي بهاد الطريقه. وتندير شويه الزيت وشويه الكمونه راس معلقه الكمونه وشويه الملحه راس طاية الملحه. صافي البنات القزبور حتى هو غادي نقردو وندير شويه القزبور في هاد الشلاضه. شتو البنات تنديرو غير هاد البلاصه تنحيدوهم البيضات تنديرو غير الورق صافي غادي نقردو بهاد الطريقه. غادي نهز هاديك سميتها اش تيقولوا لها كاع القرادة البنات تاع القزبور. نقرب مزيان القزبور نقطعو صافي بهاد الطريقه. كنهز القرادة هاي البنات شلاضه. هيا بعد ما قردت القزبور ها هو شتوه قردتو بهاد القرادة مزيان صافي. زيد شويه وندير سميتو الشلاضه ديالتنا. بغيت نديرها مغطى بغيت نديرها في الثلاجه بقيت ما بغيتش نحرك حتى حاجه نبداو ناكلوها اللي بغينا نحركو حيت الا حركتي الملحه وسميتو الكمونه تطلق لينا المطيشه الماء يكون الماء كثير. هادشي علاش تخليوها حتى تبداو تاكلوها اللي حركوها. هو القزبر درتو البنات في هاد السكيره هادي صغيره مازال كاع ما عمرات ليا. صافي بغيت نديرو هنا بغيت نديرو في الفريكو. بعد ما البنات رديت الغدا يطيب ودرت شلاضه وغسلت الماعن باقي ما غسلتهم باقي غير شويه البنات حيت غسلت شي حاجه غسلت شي حاجه وشي حاجه لا باقي غير هادشي اللي باقي ليا في اللابابو شتو هادشي اللي بقى ليا قلت نغسلوهم وصافي. صافي البنات بعد ما غسلت الماعن وحيدتهم جيت ندير واحد الماسك لوجهي. فاش رديت الغدا فاش كلشي كملت شغلي بغيت ندير واحد الماسك وجهي باش يبرد ليا حيت نصبح في الحراره في الكوزينه قلنا نديرو ماسك يبرد لنا وجهنا. هاد الماسك البنات اش تنحتاجو فيه عرفتي شنو البنات هذا سميتو الحمص اليابس شتوه الحمص اليابس دكينه حتى ولا بحال الغبره شتوه الحمص اليابس ماشي اللي فازك
طحنا مزيان، دكيناه غير بالمعراز ماشي في الماكينه ولا شي حاجه. دكيناه يعني درت معلقه، بغيت ندير 2 معالق. اللي بغيت ندير معلقه دانون اللي خلط ليا هاد الشي البنات، اللي خلط ليا دانون طبيعي بلا سكر طبيعي البنات. نص معلقه تنشوف معلقه 2 معالق، 2 معالق تنشوف مزيان تتخلط ليا هادشي مزيان. هو الماسك ديالنا شتي تيجي زوين. هاي البنات الا تيبيض هذا وتيحيد التجاعيد. البنات الا كانت البنت صغيره ماشي تقول لا انا باقا صغيره وزوينه، خاصك تحافظي على جمالك، خاصك تهلاي فيه، ماشي تقولي لا انا باقا صغيره ما نديرش هاد الماسكات. لا كترى بغيتي تهلاي فيه من بعض الماسكات، ماشي دا يكون التجاعيد اللي انت تبداي ديري الماسك ما تقعدي وديري الماسكه الحادقه اللي حادقه في دارها نضروك ديال الماسك. هاي دابا نوريكم كيفاش نديرو ليه. بغيت نوريكم البنات هي فيديا تنشدو تنديرها ما تنعمروش بزاف بحال هكا صافي تنخليه حتى تينشف شي ربع ساعه، تنخليه هكا ربع ساعه وتنغسلوه بالماء تاع الروبيني صافي تنخليه. ولا عندكم شي صابونه طبيعيه غسلوا بها وجهكم، ما عندكمش بلاش صافي هكا تنديروا ليه. ونخليكم نمشي نوض ندير الماسك ديالي ونطلع في البشره ديالتي. يلا نوضوا نتوما الحدقات طلعوا في البشره ديالتكم غير واحد شويه ونحطوا الغدا معاكم. يلا طلعوا في راسكم ديالنا فاش طاب. ها هو شفتوا اللحم تيجي زوين البنات. نصبروا بهاد الطريقه والله الا ما غاديش تستغناو عليها البنات وحق الله. وليداتي ما تيبغيوش بطاطا فوق المرقه درتها لهم في الطبيصير، درت لهم هذيك الشليطه اللي شاركت معكم والمطلق ديالنا اللي سيت معكم قبيله، ودرت شويه الديسير النونو والبرقوق البنات. كنتمنى الروتين تاع اليوم يعجبكم وبصحه وراحه، وكنتمنى تشجعونا البنات وطلعوا في راسكم. حتى الفيديو المقبل ان شاء الله بحول الله يا رب العالمين. يلا طلعوا في راسكم البنات بصحه وراحه.